الزول. الزول الزول يسوان. روتين الزول شو تسيب روتين. كنت قاعد au secours. ça va ça va الحمد لله. يهمني وما يدينا ضحى تصار مازال حياة روتين. الحمد لله. كنت واحد ثروي ولا مسق ثروي تبروي. لين أزول كولا أزول يا سيما أنا بدا ما تتايم بيا هاك تيضا إلين ça va خطير روتين. أنا شي طاح كنت قاعد au secours يتصبر شوية لحالة. OK صحيت. إلين ça va ça va bien et toi؟ ça va الحمد لله والله ça va ça va ça va غير غنتافونسي شوية شوية لاباس ان شاء الله. هادانو ياك l'équipe ولكن عليه تقسى. الحمد لله الحمد لله والله. ان شاء الله routine oui j'ai partagé sur ma chaîne ان شاء الله. بالك دايت كريزي تاعي ثنيد suis malade ما داي كاتي on demande كاتي كاتي لورانيز ان شاء الله دايت. ان شاء الله. donc تكون نبارطاجيها شوية هذاك. كاتي حطات شكرا. non non كاتي قالها الزيك إيلين صحيت أفريكا إيلين merci beaucoup صحيت. أنا حاسة نستفطف يوث يوث هذيك معرفتين. أنا حنستفطف في بول هكذا. demain vendredi. Oui نكوني ذاكي غير نهار ال week-end، كونوي samedi. كونوي samedi ان شاء الله الى ال week-end نكوني انا ساكي ساكي كوماسا. كوني الجمعة السبت، كونوي السبت الحد. الزعيم الجزائري السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك. موفقة صاحبة القناة، شكرا. وعليكم السلام. من طرف روتين، شكرا شكرا روتين، شكرا زعيم الجزائري، merci beaucoup. En France, week-end, samedi, dimanche. Parce que c'est la portable. نكون ذاكي vendredi samedi. النت ضعيف، ماشي هذا النت ضعيف، كي كسبنا portable. أنا اللي بعت ال portable. تحياتي للجميع، شكرا شكرا شكرا. شكرا روتين، صحيت الميرث. Avec plaisir ma chérie. صحيت روتين كميني وحدة، كميني top du top. روتين ميرسي، صحيت روتين، ثاني روتين. رياض يا شي راهي في السطح، طلع يسق بالكون، هذه نعتن parmi les quatre لنا والساون. أما تصب، ما تصب كاتي. Coucou كاتي، لوغانيز. صب مثل تزعم في الحالة. Parce que elle a pas mangé avant من الزين. Oui خاطرش استجدها الحقيس. فتحي لنا موضوع justement. كون مشيت مشيت قالت ريبوندي كي كي نخدم d'habitude، mais سي هاد كيو الحالة هاد انت تد ام والي يا سيما هزو يا حفيد يا حفيدة جدي وجدتي. انا استقويش مش اخي خيا اسمي مشي يخ ام والي c'est bon تكسيت ننب كم يخطي سارة تقول هنتاوي هزو في الاخر. مرحبا يسم هزو ام والي. On attend l'équipe والله هتص l'équipe 10 minutes مبدي على ال live وعاد شي موذي وذ هذه ناقصت كريزي تاعي نريد هي حياة حقا حياة. شكم يعني وأموال هادينا أزول روتون واسمها روتين. Oui tout le monde تصنا كلها هيان voilà كنا أموال. كتيا أموالي ça va خالتي لاباس خايا كتيين. ها وسيدي صحة الخرم. فيقتيني من النعاس، كنت نحلم غير عطيتيلي الخلخال نضت الشه. هيك ما خي خيو يشي تغامر قلبن ديلا أولي. يقولي صح عاد كانوا مشيو أخي خي جامي مكراختيت كاتي كريزي يعني سكابيلا لندن وزيد او. أما كل شيء ممكن. استمسيوي والي عندك الزهد إلينا تندمر dommage إلينا دوسي راه مثل l'équipe sinon تسافسيو حقا. والله ما هيا والله مثل ثاكوستي صرالنا خطي جاميكم كراختيت. هاي عندكم على خلقات حقيتها اللي خلقان ثاكوستي خطي نعم قيد جهة ثايب علاش ثاكوستي صغارنا خاطري حتى ولا ثاكوست أموالي غاية حتى ولا ثاكوست وصاتني. شاكم توصاكم تجيك متقادي السيام بركي خوري ضد على أموالي غاية ها وسكتي فالا قتل جمعيها. وي شفي راسك انا وصبرنا خوخيا شفي راسك. تنكمل باري. ايوا اسمي ماروتين ستة لنا هذا كان أولي والله اقسم بالله بفضل امه الوشام على وجهها والله شابة والله نحبها. c'est sûr اموالي parce que tranquille وسالا فرنو سالا واي سياقي jamais شفيغ jamais شفيغ تسوغونا jamais. ما شاء الله سيون لاقية هاي ستر عصابة. ها هو تسيقيس قبالك وثوات الصوب هاهي تعس في الحالة كثيرنا كريزي هاكذا حاسميت ما حبوش تصب. راني نزقزق وحدي. ان شاء الله هاد راحت. ان شاء الله. هبطوا متحشموش العشا تاع اليوم spécial. اش كدير اموالي طانكيات كاع ثوب. العشا عندك يا ام علي وقيله اليوم. ويت صح يا سميسي روح لحي واحد. ايه روتين ضروز ما يقول يمد مقاد نسافي شي طين في كينا روتين خطاها اللوز نقيم كندير تيرات. هذا وين حلت القعدة. اي والله ها واحد راح مقرا نكمل. اما واش ساقي l'équipe dommage والله vraiment dommage. نطروزي مازال الحال ما نكون النفس يسخر خو تصنعو حشان كي كبر. خلوه تنزل إلا ودي تجي أموالي. وي إلا ودي تجي مقع ننزه نعطي لابيس يطولنا. أنا كيغني مع أم والي. أم والي très fatiguée, j'ai fait beaucoup de ménage. إيه مستحبش ال ménage غير لاص ال ménage. ال ménage غرو كيف شريفة ساويت. مع واحد les vacances هكا. اي والله puisque c'est les vacances عاود شويه. هاي اموالي الي نفاتيو هذا نصصك مدبيا لي مزيبونا الخير لي نقلة لي تاع les enfants à la maison. هدا تيني هزيك tes enfants routine ماشي à la maison نا روتين. زيت واحد كيما هو أموالي هكا اللي نذرتني صوصنا مي كفت هكا يكون يضحك على اللايف روتين تهبط الصا هني ثورة وصارة قرابة أمي هك فغصان كصار أفهم غا شد اللي أول ك تاكواز. اي اي الله مثل غانا رجالة العكازة نانا ويا شيت. تجيك شراك تسوي تعكس تكسوين تكسوين الذي الساعة جاي ست يا ما نعم أم روتين تصة يرجع يا الزمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحلى سلام، مرحبا بك خويا محمد. ويلا روتين ويلا أم والي نجمة سلامة، مرحبا مرحبا يا نجمة. حفلة موفقة بإذن الله إن شاء الله يا رب إن شاء الله. قالها ولد عمي ماتت ومازال شكون؟ ها خلاها مريضة. شكون طاوق؟ لا تزيزية لا وضو غرب تزيزية طاوقك الدنيا. قالها ولد عمي ماتت ولا مات خلاها. تم بصمة. شكرا أخ محمد، شكرا. هزولا نجوم نجوم هزولا ماما، مرحبا بك. إليس إليس جلس خاي سكفتي يمام سكفتي يمام بقيت تروح توصى يا سيما ينما خالتي من النعم خالتي من كذا خالتي من نجمة. كاين الرياح شوية شوية فقا خطريت نبوي بالدنيا. ما أطول عليكم، أسيبكم في أمان الله وحفظه. شكرا على مرورك الكريم، حفظك الله أخي محمد. أنت ماما يا تكملي راح غير فين نسينا والله ماذا خامي واجي. ولاش خالي هذي تقص هذي تسير. يقانم أموال ككذب ولا حالة زون سفيا يا خلاص سفيا أنا مش تري سفران سكوخان. انت ماجيا ثويا تنكريكي أثن تنكريا أن أموالي هذا إلا نجمع سدار وشي تاكل تاكل خي خايش هذا تخمم انت ويس دارا كاتي ديسون هكاتي يعني في خطر في خطر روتين. انا مش سيقول الجنارة راجع كاتي سي الصباح ها كاتي تخيم هرسد على بيست كاتي واش وقلان لابيست فيد هتشطحض تن اموالي بويا غير انا غير اموالي حطونا سكينة كان دنيا تاويت. اي والله كاتي كاتي ثويضة كاتي شحال محميان صبدة كاتي صبد صبدة أورانيز صبي مثداك خاصة ميوث كنت فاردينا كنت سينا عام كي تمقينا المقية دوماج. أموالي تحياض. باسكو ذنوب غتخدمض غتخدمض اللايف، كولا مازال تبدو كولا ذاين طويتو جدجا، طويتو جدجا على اللايف، أزول أيانيس، مرحبا يسما يانيس هاني وذ نكمل ساكيغ كيميت، بغيك تضصا. أزول أموالي. تيني ثقض ثويض كاكي. دونك وكاد إلا نقبلكم دينا يا سيما نوال صب سدو تستحي تاعها روثانا عندي لي كومونتير فوالا. ثمانية كلا نقبلكم دونك حاش عارفة غيخدم لي كومونتير صب سد ما تحشموش. جو regarde là-haut. هتسقر متثوير. عاود تصبو يا ثويا. أنا جديد تاكتي نكتب برك اكتب وش واحد. هذا اسمك شي تزيد ثلاثة نيت تاكوس دياني سيونس أبقاو تاكوس نجيدة. موالي اسمك تاكوس نجيدة. ترحبا في جدة. ويا محتاج كنتي مثل كاتي محتاج كاتي تصب هنا انتو يا هذه جدا سامتا ويختار كوستي أموال. Moi aussi, ma grand-mère aussi morte. تاع بروتين ان شاء الله كان فيها رحمة. حتى جداتي ماتت، جدي كامل ماتو، نعرف غير جداتي وحدة ويا دوك ويا دوك نسينا. جداتي حنينة نحبوها كامل. هزولا يونس ان شاء الله ميرسي. هادشي غير نسينا مازال هادشي على ثوب هادشي اموالي صحيت. انا ماشي نكدب هاد ديانيس هازو ديوطا اموالي هذا الوقت شي سي زغوني لي مون. هادشي احمر مش جاك متقرر جاك متطح. هتمشي هتمشي مرضونا أموالي تسمح ثلاث نبقى واحد تحت صديني قيمنا يانيس إلى تينوي. رحمة روتين، حتى انايا جداتي خلاتني السوام مسكينه نحبها بزاف، نحب حميا روحها غورس. هنا معليش هزو الوالي. Moi aussi. والله كاينه روح تاكل بالطبع غير أروح عرضي ثانك اللي سنة من بعد ديشريت انا واحد شربت زويس قلت واخا ما ام والي يمكن جامي هنا ضيضة واحد شرب هاكي فيها رفيق في الليل. اش كنتخدم كاتي غا روتين انا غا كاتي تبخض كاتي كاتي راهي تشخر. سيامة سيامة سكاتي السكا صرا ذيك نتصب راسك وثقانارة وثقانارة مرحبا بك. حتى كاتي عارفتي انت بدينا بدينا حتى تاكا داري الحبابي هزو لي بيزو مرحبا يسم يا سيامة. ما تترضى على ترسيفة في الصباح كي اسمع كي تسمح ماشي المد نزول نزول هذه الفراني هكا يمكن ماشي المد روتين هاني هاش قايم دري بيزو. Maintenant viens, va bien dormir. Regarde. والله يكون سلارة كاتي قلت كان على كولتين اش تقيك يا قيسن كاتي وقيسن هيما هيش هيما هايش كيف ناقيا شو متستاهل كاتيو شو تسطل والعار شافوا عملوا تمثلوا يالا هازو الكاتي فرانشمون moi allez vous faites des brossettes même avec la tchouka de poisson à la façon de ta maman. Oui سنة خديت خديت حرش وسبوع ما شاء الله. ام والي هروح بيزو ثاني قوة السيامة كدي حق القائد. ميرسي كاتي روتين حملة كيما طاس اقسم بالله هسي الصباح ترجع جيس شو تصبط لوي كولا روتين حملة كيما طاس بليش جي طريقة تيجي شكوا هذيك ساقو تسد كاتي مي هم هم صنطلع على الهلاك سلاقل كان حباب تاع السطح نزلو اليوم العرس. لا فات وي اقسم بالله يا نساء الزول. كنشوف كنشوف كنت تديريجي خدمتي كنت عسا كنت عسا في la piste. عند بوينا أموال ندير نشطح. هو كاش مطلع نطرح أموال مدهكي منسي في مصيفة منور لايف كاتي بداو يهبطو. اي والله انت تلقى هنا يطفنو السواء كاتي. تلوض عنا الزيارة كي تلقى أموال. الزول الزين الهايل والصوت العذب تاع كوكاتي الواتي كاري. نشتكياك دوك نبكي سي الحنان. شكرا صحيت الطاس. أثناء اللايف منور بوجودكم. خوي كولا أم علي كاش مطلع رزدة أم علي الزول في لمكاتي تبحنت أم فا لا تاغوط يا كولا. هذا سالتي زيو حدا الله راكي من أبوي شقي كم ديبير. غدوة ان شاء الله كسرة مطلوع بزاف طب ان شاء الله تنرجويها ام علي. ام علي انا شفت تاع السطوحة. والله والله يا كوكاتي وحق اللي خلقك وخلقنا غير نجو تاميك نجو تاميك بدون إضافة. درك يحوزوني قدام متضحكونيش بزاف بدون إضافة ولا مكسرات. هيا خاصني نشطح هنا noix de cajou في خطرة نحب noix de cajou oui dommage. حسيت العصابة تاع السطح. نزلت هي ونزلت معاها حبيبة القلب زيرو كي انا ثاني غزولة زيرو. او هي les bisous fondus. هكا تي تي chef de terrasse. هزولة زيرو زيرو هايلة ماشي زيرو. او j'arrive يا سي ماين نقولها avec plaisir روتين. oui انا شيف تاع شفوفة تاع الشرفات تاع les balcons الشرفة شرفات. السلام عليكم يا سكرات. سلام مرحبا بكم. والله يبدا ياكو عندك شباب مسدة ما شاء الله. 0% ليكير نو هزولو زيرو. هما علي واش تساليني تقولي لي زيرو نحيك من الورث انت. انا سقيتك شميت تاكل نجيدة قلتيلي وردك تشم يطلي دور تشم. وعلي زيرو la tension. موالي عندك هدير. يا أموالي جيبي لي حقي قبل رمضان. ماما مقضي رمضان من تاوي قفة رمضان كاتي كا بينج. قلت لك بدلي الاسم نتاعك أمو إدمي. ماشي zéro او نا ام والي بزدنا ال zéro يضري طفيت ال zéro. Pas encore هكاكي وعلي نخاف العين وكثرة الخطابة. أما ساعتك tu prends des jumelles avec toi à Cathy à la terrasse. ايوا كاتي راه bien les jumelles. مقعد والناس كاتي. روتين جاك الضباب على اسمي. ها سلمي يا بنتي، ها سنة روتين تتصل، هيا سلمت في اللام، اثنين zéro، شفي غير خفيت. هذا اثنين دازو zéro. سي سلمت عليك. انا ما نعرفش نقرا، نقرا غير zéro. ميرا يا سيما رحبوا بميرا. كيعدينا توأمي. كاتي دينا روتين où sont mes crevettes et ma part de مقروط. أحسن أحسن اسمي ما روتين ندير موريس. C'est pas o c'est zéro. ميرا ميرا هانت شقاية من les cœurs كاتي. نورا نورا ساهلة la connexion dommage. Bonsoir Cathy. J'ai tout mangé. نا روتين تتشي كون شتني بزاف في اللاب. القضارة روتين فهم كامل. هزو الميرا. هثنا ميرا هز قبو تمسية مثوايا. ولي راكي تشوفي غير كاتي. شكون انا؟ هيا غير داك. لا لا. كل. نرفد لي جمال ونعطي نعيط وعليكم وعليكم ولا ودي صغار وعليكم القالمة. شفي ضاس وعليكم القالمة. العافية كيما الفيلم تاع علي لابوانت والله شفي راس. يلا اللي كان كاتي. Aujourd'hui j'ai fait Cathy riz légumes. هزو لا ميرا، هزو لا روتين. سو تعرفي الفيلم هذاك سو. Oui salut ام والي حنا مثقريه ميرا. ميرا نكسلمنا في ام والي اسم اخ صارينو افكاتي. ستيلي سخايت ويا لا ميرا روتين. لا ميرا سلمت غير على كاتي. كاتي désolée. صروح الجاية ناخذنا او تيو امي سدا كاتي. نعم مازال مازال اميرة ça va ça va zéro. وقت ساعة تداوم كان كاتي تاع يخلط لي اسماول اسم ما روتين كولا من جهتكم كاش زيت هذا العام. انا راهم يقروني في لامان غير ولاش دروس. ها ها كاين فهم الفيلم زعما. Non non la vérité ها او نع zéro مدينة اسوق ساقي ولاش خاطر يعني روح للجوايه كيني franchement نسايا زمور ودن بروبليم كي نتساوي d'habitude كيني ماني غامدوناش سيكوياش متسكي ديفار ما تشويش ماضي هكا شويه ماشي ما امي ندير الله يبارك نحال ندات نسرسس وكساكوياش فهم ضيعت. Donc ça dépend على الجهه نسن خاطر يروح ذي مخان voilà. الا حبيتي الزيت ما كاش مكش بديت نقوقو يا ماشي مشكل. ها وانا راه نورا تحلب البقرة. نورا تحلب البقرة، هدرت معاها الصباح، ما عندهمش connexion، خلصت لها. إذا لقيت حمية تحضري ال live، surtout ما ثيك l'équipe. 10 ولا نزول، راحت دخلت عليه الدبزة. والله tu m'as fait plaisir et rire. Tu es intelligente, tu te souviens de Ali la pointe الله يرحمه. اي والله الا وانت تنزيها surtout les films نلقى malgré نتاوا ذاك ثورة مازال شكيتن وتديمودينا راه donc خمنتين très bien. حاوجي اسمي سوسو donc نعيطولك سوسو. روتين انتي مرت الدايم، مرت الدايم ذنك ما ديماريغ، ما ديماريغ باش نحوس. ولاش huile d'olive بيني دوالا voilà نكوني قلت دوالا نا بيني دوالا. وياش وياش عطاس الجهة الجهة وياش ها ما كاش مشكل يا كولا، مشكل يا كولا. هاي نوس، هاي يونس لقيت حتى العكازة تاع جداتي راهي معاها مع كولا. لا غربو ويش العكازة والله العظيم مش في راسو كي تاكل ساكن جدا. moi j'ai acheté huile d'olive 20 euros. oui دقسنون 20 اورو صافي شحال دايا. لا ماشي تزنزع شو طيب تزنزع فرنسا غلا لا لا روتين لا ويا نزيد الزموات تزنزع فرنسا très cher oui مع يا بيزون بشك. ها أميرة ها سنة كنخبلا فيها على فرنسا فاورو dommage روتين والله si tu es près de moi je vais te donner والله لو كان تقريبا pas de problème والله العظيم. نصدق شوية نعشر كتدينا فاش كتخمم ندي في غير فات كندير ام علي انتي عندك زيت je pense pas تا ام علي زيت تهدر زيك تويغ تيقولك يما سكر سكر تويا غارة ميرا ميروش ميرا اش كي اسمها كسامي 40 دينار نا 400 ما 400 l'affaire ما 40 دينار ديرو تتجمع كان ماني واعر روتين. نكون إذا قد خدمة كتعرفني ريكيا لا ماشي 40 دينار روتين تغيظ. كوني لقيت بضامي كتعرف تيرمويش عندي تاع العام اللي فات. oui تاع العام اللي فات تقول انا نعدم العام هذا شوية كان ميروش 20 euros voilà 80000. J'ai envoyé à mon fils pour le transport 5 euros pour un litre. Regarde. كيتشقاض يانيس يونس مثلو وين هذا وين normalement خطي موالي كتعرفه oui كتعرفه مين والقديم نتاع تاع القديم شحال وين normalement 75 75 normalement وين 75000 لا مو كتتزنوزون 70 لا مو كتتزنوزون 5 ça dépend يموخان ذا نتبروفيتين ça dépend كل جهة كيفاش. عندي اتصال بعد نرجع. OK سوسو، سلام عاشقة النجوم، مرحبا بك، مرحبا. روتين oui ما با المبسس، هم تقعد خفاك ما بوف. OK او حفل موفق. شكرا عاشقة النجوم، شكرا. اللي تحب تشري نقولها وين تشري confiance. voilà اللي تحب تشري زيت الزيتون راهي ام علي تدير لكم وين تشرو عندها دعم. ترحب بك جنة، كل ربي يحفظك. شكرا اختي عاشقة النجوم، شكرا شكرا، مرحبا بك. تنقصد نقصتي من الجماعة، يا ديني خليتي مكان فارغ. الوقت عرفت هزول الشيخة الجنة، الشيخة الجنة. ويد ماما تا افيك لو كافي هكاتي. والله بصحتك، والله طب مات كان الصباح دا في الدار، دا في سميتها غروم الرحمة. OK merci ام والي رودين. اخ ويا انا يدري لا تشخصو هزول هذا مش مش هذا ما هذا معشوق، هذا معشوق. عاشقة عاشقة ما تفهمكش عربية normalement. عاشقة النجوم، أهلا كاتي، ترحب بك الجنة. ميرا تصا روتين روتين تزقى تصا السقط نروح ندم ضارة روتين enfin pour une fois. ويكولا منورين جميعا. شكرا شكرا عاشقة. ما جاتش عسولتي، عسولتك قالت لي، قالت لي راني عيانة، راني مريضة شوية، donc استأذنت في ال live اللي فات ماشي هذا، خاطر درت ال live على 6، قالت لي سمحي لي ما نقدرش خاطرش راني عيانة. le mois de janvier كولا ثورة هي problème avec la douane, il y a le transporteur spécial école là par bateau à domicile les bagages. OK ايه زاسياد بليك حفسنت parce que. مرحبا بك عاشقة. وصفته على اهلا بك. هاي روتين نوشي طاح تزقلت الندمض. ربي يكون معاك، العشق صعيب. كان صعيب موالي يسدوي. موالي العشق نار. مسكينة عاشقة. سميتها يانس يونس t'as des paroles adorables adorables. ام والي، ام والي من زمان تحب تقصر، تحب تضحك تضحك، وانا راني لاصقة غير في وعلي. الناس شكون طلت، شكون طلت كاتيا؟ شكون ام علي؟ ام علي شكون انت؟ ماما علي، ام علي هي يا تمغارت كاتيا، عجوزة كاتيا. اي والله راهي خطبتها للوعلي تاعها الوعلي هنا هي تكون فوالا تتقال، هي تكون عجوزة كاتيا ومرات وليدها وعلي فوالا. وعلي نعشق نجوم خير من عباد. كاتيا سقط غير هي. عمرك بتسوي 5 ميرا. سمحولي البنات نروح إشهار ونولي كاش 5 ولا 10 دقائق. هيا نديك في الدو قريبة تنصب. عجوزة كاتي هربت. روتيني بوتي دو صومي يا طفل. والله هذا لا بوتي دو صومي سميتي كاتي. ها تروح تروح تصيغيمي. خذنا تصنع سيغيمي سميتي روتين. ها حسيتي وين كاش نروح الا جات عيطولي. كيفاش نعيطولك؟ وين عيطي لها انتي، قولي لها راني جيت. ما يروحش je drague un peu اموال. اموال مثقا راني رايحه اشهار، راح مثقا 5 دقائق لا 10 دقايق. اموالي je t'aime. ما معليش ما معليش. كولا شويه هذا ونوليه الى لقيتك مازلتي. OK OK عاشقه، شكرا على الحضور. الى لقيتينا مرحبا بك، الى ما لقيتيناش غدوه ان شاء الله معليش. او كاتي routine très fatiguée. شي طاحين مني. Oui, routine kabyle, moi mon fils, il y a un et prend des bagages aller-retour. Avec moi mon fils. صافي ton fils تاوي les bagages aller-retour. ريت كان ما كيفهمه. ها الوالي الوالي يا قيوة واش جيبي ثروي ثروي تقدي بيني تستافدو va dormir 10 minutes. OK يعني ترول تمغارتي وفوك الحب. تبضع صح بغات تبدي تجي تروح. شيخ ما ثوم ستة قاحية. لوجي لوجي أحلى سلام للوجي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. je sais pas كاتي الحب كاتي القلب. شفتي يا كاتي القلب يحبك يا كاتي. يانيس يونس non ماشي mon fils. Y a une personne spécialisée pour lui à Kola. Ok. لنا كاكي كايا c'est ton fils. سلام لوجي. روتين دودو. تنتكرد مثقالة. هاي تسلم على لوجي. روتين منورة حبيبتي. oui يعني c'est vrai. نجي عمري شتاقيك كاتي. بيبسي منورة، كوكاكولا بيبسي منورة. شكرا يا لوجي. لوجي وين راهي بيبسي؟ انا اللي بيبسي واقيلا، puisque كوكاكولا donc عدتني بيبسي. يانيس يونس les cœurs، شكرا على القلوب. أهلا كوكاكولا، pardon ma sœur. معليش حبيبتي، كوكاكولا مع بيبسي تشارلوك les gaz كيف كيف، مشروب واحد، الاسم اللي يختلف يا لوجي. القرنفل كولا، اي ثوماس والله هاي قراح قرحية. معليش كاتي قلبي، كاتي حبيبة الكل، الكل بها. كاتي كلها مشروبات بتسبب هشاشة العظام. صح، دي ماشي غير هشاشة العظام، انا كي نشرب كوكولا ولا بيبسي surtout فالكاني le noir، نحس روحي مخي ويدور، نحس روحي دايخة، ما على باليش وعلاش، ما نحبش ما نشربوش قاع. صح ولا avec la كا في التقدم في السن تكون اعراض كنقارن يبانو الاعراض تاع السكريات وكذا حلويات اللي ناكلوهم بزاف السكر. لوجي نورتي الحفل بيكي، والله الله منورة يا لوجي. Le sucre c'est pas bon pour la santé, oui, normalement. Routine, tu restes jusqu'à minuit. شكرا كولا كتكرهني بزاف خاطر لا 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 jamais. انت حبيبتنا. ما نعرفش كان نهضر بالمصرية، كارثة كورة كي تهضر بالمصرية كارثة. Pour les dents, tu prends une aromaticine à cola شفوعة. والله والله سفلي ثومستي وكي قاحيك وقموش راني نهدر بالسيف. انا نحب فانتا fraise زعما محمية كاينه وين فرامبواز وين ça va هني اختي تفلس داغ mais ويا ضور كل خاطر هاد شي طاح كسر كان mais كوكا يسقريد انا ريال يتاجا يانا يدوري مخيو. ايوا روتين السكر خطير جدا على الصحة ولا غير الصح. كما يقولوا الحوايج نيوكو شبحانا اشبحان كنيس نقاص قبايل اشبحان وكو يهرا الكور الماء يحك السكر تيشبحانين كيستقار الملح والسكر كل الحاجات البيضة ماشي مليحة للصحة. الملح والسكر moi je mange pas sucre ديما تضاف روتين parce que شغل يشوف نكونيس الجيلاكي تورا ماشي شغل تتصل الحوايج السكر سكر كي تتصل اولا العجين les tacos les hamburgers شغل ياكلو وكان ياكلو يسمينو bon 23h40. لوجي بتتكلمي فرنسي bravo. Justement j'ai remarqué ملي كديرنا روتين اسقرا تسنت ثغراد commentaire ينس donc bravo لوجي خير مني. انا ما بعرف اقرا عربي، نعرف نقرا بصح روتين 23h45 23h45. Moi je bois jamais. Moi je bois jamais. Bien كيما تفضل الطاي. لوجي عمري 50 سنة ونص. ايوا ايوا هكاتي. يعني ايه كاتي؟ تي طريفية كاتي شوية كاتي العجوزة. هاروتيسي الكل بيحب لوجي، لوجتي نحبوها بزاف. لوجي حلوة سكرة. لا روتين كاتي صغيرة جدا. ايه باين باين على التقصيرة، على القصرة الحلوة بتاعها، باينة بلي صغيرة. أنا كبيرة ما بقدر أشرب المشروبات. ثنين دي مغار نسقوه القويرة نكميني تطفل كنا كي قلت أنا في قارون نكميني يتقام شحال شي مغار نكس المشروبات. نو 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 راكي غلطة. أجدر أجدر عائشة. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك في الحفل تاعنا، نورتي الحفل. Au contraire الكل يحب كاتي، ويا الكل يعيط كاتي كاتي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. روتين تصنع تصنع، برافو روتين، حفل موفق. شكرا حبيبتي عائشة، شكرا، منورة. روتين طريفيي. يا ويلي في عمرك 50 انت زدت مغارتي تفكي mon direct. تبقى في عمرك 50 سنة تغيفط تغيفط مغارتي تغيفط مغارتي مكاتي. أجدر عائشة. السلام عليكم، مرحبا بك أختي عائشة، مرحبا. انت اللي سكرة يا كولا. انا كيفاش يقولوا، كيفاش نقول يا لوجي، راح لي الكلام. انت اللي عسل، انت اللي فراشاتي. C'est pour ça tes doigts sont tes doigts dans tes vidéos sont trop top, même tes bagues ça te va très bien ma chérie. تبقي غير في تبقي غير في سنوي كنت عايشة انا ملوتي انت غزخت نوك غزخت نوك دي بطاطا روتين الصويا بطاطا كذا كذا يفصل سي نورمال لي هون واش الناس هذه قلقلو كيفاش نيس نا كاروتين. بون نوي لي في اين روتين انا شيط كاتي لاباس. كاتي مثقار عائشة ما لاباس. ام علي هنا، هاي والله كشفاتك على المباشر. ام علي نورتي كاتي. bonne nuit روتين. روتين من الصباح تبغى تطس من الصباح، هاي حابة ترقد. salut عائشة، bye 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 يا روتين. روح احنا مش تصدافو كرسي ثروي في الليل. قريبة قلت ندير الواجب ونعس. شكرا شكرا، فيا نعاس. انا اللي تجي طلطة، سمحولي كنت ندير live بكري بصح خلاص حتى لقيتهم كامل. هامي نسيناك عائشة. روتين ويا كاتي كاتي شمت كاتي تسجل كاتي وحدس. لوجي منتي وداعي هسوداعي روتين. adieu ما bye. OK bye bye يا روتين. كنت رد على روتين، كنرد على روتين حبيبتي. voilà نورتي جوجي لوجي لوجي يا ام علي. عايشة عايشة شكون تعزي؟ روتين تطس. bye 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 يا روتين، bonne nuit، يرقى العالية. لولو كاتي تعرفوها؟ هزلوت ماكولا مني غا تحرشت لوجه نطقت سقفايث كاتي. برافو لوجي. هزول هزول فلان غار كو عندنا هزولو فلان غار كولا كويزين. voilà صافي مرحبا بك عند كولا كويزين. روتين حتى صار روتين هي روح ذاين زعفة. Il faut manger vitamine C pour avoir les ongles. ما ساعة les ongles نقشع يشري بطاطا ثروية. روتين كتبيها bye. Oui, كولا moi je vois tout le temps. فيديو كولا. ام علي تسمعني قريبة في l'âge. راكي عمتي يا ويلي. ها باكي تفرجي فيديو ديال تاع ام علي. يا عمتك يا عمتك شحال شحال dépassé كاتي في l'âge. لو جيت تتكلمي كل اللغات قولي الكل حملاكم يعني بحبك. شكرا يا كاتي. ام علي تسمع انا نجي نخطب وعلي. كولا كنت بالقالك لاستكمال شرط التفاعل ديال اليوتيوب. بقاولي غادي تحسبها هكا 150 normalement لا 128. والله باش في تلوجي donc 100 وشي 100 150 ساعة. مازال مازال غير شوية. حملاكم بأي لغة؟ حملاكم ستقبايلي بالأمازيغية. حملاكم صافي أحبك. عائشة أنتي شدي بلاصة سطح كاش سارق ضربيه بصاروخ. كيفاش تشوفوا في السطح؟ حنا نروح ننام حتى الصباح وانتي مازال مكملتيش التعاليق. خاطرش راني راكم تكتبوا كامل لوجي لغة الهنود. هنا كاتي حملاكم لغة الهنود، لغة القبائل يا لوجي راهي تكذب عليك. لغتي قبائلية. معليش ام عليك ولا بتمزمز تعاليق بتمزمز. شو يعني بتمزمز يا لوجي؟ تعاليق ديالها. bonne nuit les filles، à demain ان شاء الله. جمعة مباركة ان شاء الله. ان شاء الله يا ام يا يانس يونس. صحيت تصطص ثاني مرتبقات. bonne nuit تلقى العالية يانس يونس. هندية يعني لا قبائلية. حملة كولا حملة كام. وانا برجعها لك بالمصرية. بحبك اوي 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 يا لوجي يونس. bisous et bonne nuit. لوجي لغة قبائلية. ها بهزر معاك يا إهمالا. نخطف الجدوالي خاطرش حتى باباه راك كبير عليه. انا وجدي ساقي اطفاح يمام. انا ام علي اطفاح يمام. يعني ايه لغة قبائلية؟ يعني امازيغية قبائلية. انايا Moi je suis kabyle amazigh voilà. لا أم علي كاتي قرطاسة. علاه أم علي تعرفي لي الجدود ما نسحقش نقلش روحي شوية. لوجي شو معنى قرطاسة؟ يعني صاروخ. أبو علي راكي كبيرة عليه لوجي أنا صح. سكوت كاتي يعني إيه قبيلية. فهمتك يا لوجي، كيما نتوما عندكم اللغة تاعكم مصرية، وحنايا أمن كينيا ثورة نهضر القبائلية donc الأمازيغية kabyle voilà. شكون ندي كاين جد ولا فلاس الرحمة؟ شكون ندي كاين جد ولا فلاس الرحمة؟ لوجي يعني إيه؟ يعني أمازيغية voilà كي تتفاهمها. واش هذا الحفل طهرتي راجلك؟ الحفل صافي ذا ال live أموالي شكوية الحفل قارنسي كاينين قارنسي شوف الحفلة كيف نموذ ال live، ال live تعرف سميت الحفل. أمازيغية يعني قبايلية، أي والله عندها زوج أسامي، أمازيغي لا قبايلي voilà. وكاين لهجات أخرى. إيه لوجه عندنا لغة أمازيغية مصريين، أو عندكم في مصر أمازيغيين يا لوجي؟ jamais سمعت بها. زريغ ذي مصر، زريغ ذي ليبيا، ليبيا normal mais ماشي مصر المروك mais غربنا صح. أم علي راكي تمعني شكون طه فروي أم علي صح. لو جي تعرفي شاشنق؟ اي والله حقا شاشنق كان ملك مصري. انتي تيتي بزو انتي لاتور بنتي كانتي بنتي داراتو شاشنق. جده الخامس أمازيغي الأصل. زعما قد كساع بعد ما يتنزه ال live قصارة ديكاتو شاقو هكا. كل اللي تقول له مرحبا بك للحفلة، الحفلة صافي ال live أم والي يعني جدنا الأكبر. أي والله كل علاش كتكرهني؟ راني غنكرهك أنا، لا أكرهك يا لوجيا خاطر والله غير نحبك يا لوجيا. وعلاش نكره يا لوجيا؟ لو كان نقدر ندير الايموجي ولا غير نشبعك قلوبه هكا. ايه امازيغي مصري. اي والله ثاني هي تكمل المعلومات. ايه هو الاصل؟ شكرا على المعلومات. عندك ثقافة يا لوجيا ما شاء الله عليك، عندك ثقافة كبيرة، راكي مثقفة، عندك ثقافة عامة. ما شاء الله يا لوجي. تندم لوجي، احنا رومانيين. ما صار كنت طرقت. كولا تكرهني كاتي. لا لا ما تكرهكش كاتي، كاتي ديما تشكى لوجي حبيبتي، ما شكيتش. لا كاتي حبيبتي أمازيغ. أي والله رانا خاوة خاوة، انتي أختنا حبيبتنا. ويا تورا حفقات صباح، ما عندناش حفلة طهارة. الأمازيغ انتصروا كثيرا على الرومان. لوجي هي بتحبك كتير. وي شكرا. طبعا خاوة خاوة، والله رانا خاوة، رانا كامل عباد الله كما يقولوا، سواء كنت مصرية أو قبائلية أو عربية، رانا كاملة. تلحقتنا شكون قفلي متأكدة كاتي. أوكي 10، مازال 8 دقايق. متأكدة كولا، أكيدة كولا، برافو. يا والله نكون خلق الله كنقارن، دونك رانا كامل كيف كيف. شكون الأصل؟ كولا كتقول عليا روبوت، ميمي هاكا علوجي. ما قلتش عليك robot، non non، قلت لك مثقفة وشاطرة. والله غير نحبك يا لوجيا وعندك ثقافة ما شاء الله. راني نشكر فيك في الصباح. OK تعبت من الكتابة كاتي قلبي. انا يا لوجي ولا غيره. انتي هايلة يا لوجي. لكن احنا امازيغ. اطيب الناس كاتي والله الامازيغ مكادينير وتكنا لافوس جورا كيفاش يقولوا يتحدوا في ما بيناتهم. فوالا هم علي شنق شنق عندي لا تور. ربي يحفظك لوجي والله. شكرا على المعلومات يا لوجي. هم اسمس هم مثل منت شايفهم وعارفهم كل كل تقراي التعليقات تسطريهم في فمك بالسيف باش يخرجو أتندم هاكا تتولي و الله تتولي. شحال الساعه، هايا 55، يا سيما زيرو، جيتي مرحبا بيك. مرحبا. نفس ليكيب تروح أسوسو، النفس هاني قريب. كاتبي تعميل المطلوع، حتى قريب نرقد دخلتي ويا راني تقرا و أنا نروح أسوسو هانتوسات. راني أبل ايه ثنيض نروح أبل دوغي. لوجي أعرفك على دلوعتي. كولا دايت كيفاش؟ سميس كولا المطلوع تاع العيش يا اختي. انا فكرة حتى اعملي كرواسون. اي كيفاش يا لوجي متى؟ انا بحب اكل فقط. ما تحبيش طيبيه حميضات سبلاكاتي حميضات سبا سورتو ما رافغ كلشي لا حمية. مرحبا دوكا. لم افهم السؤال يا لوجيا. بالصحة والهنا. كنت جيت صغيرة كانت تشبع الأكل. سما وليت ثورة سمي مع أم والي ثورة قد تقلشر شوية تشوك شوية les vitamines الصابو دوكشي تحت الزيتانين شوية les vitamines. العافية يعني هي كانت مزية فقط قبل فوات الأوان. دوكا رحتي فين؟ أقول لك الموضوع اكتشفته عندك عايش خطر شاء دوك نفهمك. كاين بزاف انواع تاع المطلوع في الجزائر، ما كاينش كل منطقه كيفاش تطيبو. donc انا جبت لكم كل مره نجيب طريقه جديده. voilà بالطريقة الأخيرة خرج ما شاء الله، voilà. أم علي هواية تاعي الأكل، لازم تصير أم علي طباخه، sinon تروي في لما أكلتي. لوجي ماشي اسمها دوكا، اسمها سوسو زيرو. أتنتوسد تتسيقي دوكا سوسو. كيما تقرا les commentaires à l'envers. دوكا رحت فينا تفهم. لوجي لوجي سميس زيرو ولا او يسموها سوسو ماشي دوكا، فهمتي يا لوجي؟ معليش نضحكو عليك يا لوجي، فهمتك، قلت لك زيرو واسمها سوسو ماشي دوكا. voilà كولا لوجي فهميها عشان نفهم غاس. كتضحكو عليا باش خايب، باش خايبة. لا لا حاشا والله ما راكي خايبة، راني فهمتك يا لوجي، قلت لك سوسو اسمها او. مرحبا دوكا، مين دوكا يا كاتي؟ اسمها سوسو يا قلبي، ركزي شوية. شكرا مي تفهم، فهمتي مليح، شكرا شكرا يا لوجي، شكرا يا حلوة يا سكرة. كي نقولو دوكا نقولو كلمة دوكا صافي الآن، كي نقول لك دوكا صافي كيما par exemple نقول لك الآن. تصبحوا بخير يا البنات. bonne nuit أم واليا، شرفتينا بحضورك يا أم واليا، شكرا شكرا شكرا. demain إن شاء الله أم واليا. bonne nuit. حوجي لوجي أنا سوسو. تخلطت كيما البقلاوة تاع روتين. اي والله bonne nuit ام علي، bye bye. بترك مساقي يسمي ما سوسو، بترك مساقي لوجي. سخيتي بينا، واش معناتها سخيتي بينا يا لوجي؟ واش معناتها سخيتي؟ لوجي انتي منين؟ احلى سوسو دلوع قلبي كاتي. لوجي من مستغانم، لوجي مصرية ساكنة في مستغانم. مرحبا بك في بلدك الثاني الجزائر يا لوجي. لوجي ماشي خطرا قلتي من تيارت والله ما شفيغ، شفيغ شفيغ ند سميتس مصريا مانيش شفيغ، والله راكني راني ماشي شغل ذاقو ندم، ندم كاتي. كولا انتي منين حنونتي؟ انا من تيزي وزو يا لوجي. سنو تيزي وزو لوجي. والله ما راهي تختار اسمي ما هكاتي جار كان ذاقو. كولا مانيش نسمع فيك. هاك كتسقرب. هكاك. يثورا السوسو. سوسو اليوم المستغانم. وغدا من بجاية. وبعد غد من تيزي وزو. يا درا غدوة لوجي من تيقنتوري. حن أو الناس. اي اي اي. كولا من سيدي، سيدي ورو. افتكرتك من تيزي وزو. هايلة أنا من تيزي وزو. لو جبت لي هزت ويا حلوة انتي حلوة. زرتي تيزي وزو يا لوجي؟ لا لا لا. كاش نهار زرتي تيزي وزو؟ كيف ما كاتي سوسو. ملوجي ما عجبك هزار. هيك ثكفورة ثلث. روحي تاخدي كولا والله اتقنت وني وساقو. دونك دوما ان شاء الله ثلث ثاني ميرتا مقرات. صحي كنتي مدلم ثيذيا. ميرسي بوكو. نحيتولي على خاطري خاطرش اليوم مانيش مليحة. والله ترت وانا وساقو ترت ندم. دونك دوريان صحيت تصنا ثاني ميرتا مقرات. نحيتو على خاطري. ابيانتو فوالا. اهي قالت لها، قالتها لوجيا ابيانتو. نخليكم تسلموا على بعضكم. تمسايا من ثوك يا رفد ابارت كوبير فوالا. دونك كاتي لوجي سوسو ام علي روتين خاص طاس يانيس يونس إلين فاطمة تيكادو كدي ميرا تيكادو كدي شمنا لايف نجمة اكت دينوك ثنمير صحيتو اطاس اطاس فوالا. دونك دينوك صحيت à demain ان شاء الله. Bonne nuit. Bonne nuit les filles.